الملاكمة 16 حلقة. يوبين فتاة تفقد عائلتها وتخسر أخيها في مباراة ملاكمة وتعيش في هذا العالم المظلم لوحدها، ولكن توجد فرصة أمامها لتعمل كملاكمة نسائية. هانساي ملاكم سريع جدا وماهر. عندما يلتقي يوبين يعلم أنها شقيقة الملاكم الراحل تشول، ورغم ذلك لم يمنعه من أن ينجذب كثيرا إليها لجمالها وصورتها المشرقة. جوهرة القصر 54 حلقة. منذ حوالي 500 عام في عهد أسرة جوسون، تحكي الدراما قصة حقيقية عن الفتاة جان جيوم التي أصبحت أول طبيبة في القصر الملكي. تبدأ القصة بالفتاة الصغيرة جان جيوم، وهي ابنة سيو تشيونسو القاضي العسكري السابق، بعد أن تم طرده من القصر. والسيدة بارك التي كانت تعمل في المطبخ الملكي والتي نجت من الموت بأعجوبة بعد مؤامرة دبرتها لها السيدة تشوي. تفقد جان جيوم والديها وتدخل المطبخ الملكي تحت وصاية السيدة هان بعد أن عانت في طفولتها، وبسبب غيرة السيدة تشوي من السيدة هان تدبر مؤامرة لها تنتهي بموت السيدة هان وخروج جان جيوم من القصر ونفيها إلى جزيرة جيجو، وهناك تتعلم الطب وتصبح طبيبة ماهرة في الجزيرة، وبذلك تعود للقصر مرة أخرى لتصبح أول طبيبة في القصر الملكي. ماذا سوف يحدث عند عودتها للقصر؟ كيف ستتغلب جان جيوم على الصعاب التي ستقابلها داخل القصر؟ هذا ما سوف نعرفه من خلال الدراما. الحب المثالي 24 حلقة. تتحدث القصة عن شخصان يقعان في الحب ورغم كل المصاعب طوال حياتهم، ورغم الفروقات الاجتماعية لدى العائلتين وكبر سنها يونغ، ورغم خلفيتها الفقيرة فهي تعيش حياتها على أكمل وجه. أما بارك سو الشاب الثري فسيتعلم معاني الحب الحقيقية لزوجته بشكل مأساوي، خاصة بعدما تجد هايونغ نفسها تكافح بقوة بسبب مرض مميت حل بها. سلمى إلى السماء 20 حلقة. تتحدث الدراما عن سونغو وجونغ سو اللذان كان مقدر لهما أن يكونا معا حتى قبل أن يولدا. كان ذويهما أصدقاء مقربون وقد كبر معا منذ الطفولة، وقد كان يتشابهان حتى كما لو كانا توأمين، حتى أنهما كانا يحاولان ألا يمرضا حتى لا يقلق أحدهما الآخر. وبما أن سونغو الابن الوحيد لشركة متعددة الجنسيات فقد بدأ بتدريبه للعمل وحضر نفسه للدراسة في الخارج. قبل مغادرة سونغو تبادل هو وجونغ سو القلائد كما لو أنهما يتبادلان جزءا من روحيهما. ومر الوقت وعاد سونغو من دراسته وحاول أن يلتقي بجونغ سو، لكن حادثة مأساوية قد حدثت. أصيبت جونغ سو بحادث سيارة تقودها يوري وعانت من فقدان الذاكرة. لم تتمكن جونغ سو من تذكر سونغو والذي أحبته أكثر ما يكون، ولم تكن قادرة على تعيين وجوده حتى، بل لم تتمكن حتى من تذكر اسمها. دراما مليئة بالأحداث المأساوية. فهان جانغ سو التي تلعب دورها الممثلة بارك شين هي تتأثر كثيرا بعد فقدان أمها لتجعل زوجة الأب أيامها قاسية برفقة ابنتها يوري. أما ابنها فلم يعتبر هان جانغ سو أختا له. لتستمر الأحداث المأساوية بالبروز إلى أن كبرت هان جانغ سو والتي لعبت دورها الممثلة شو جيو، لتتصاعد المصاعب عليها بين محاولة الوصول إلى سونغو وبين الأذى التي تتعرض له من أختها يوري وأمها، لتقسو الحياة أكثر فأكثر، لتتعرض لحوادث مأساوية لا تنتهي بل تواجه مرضا قد يفتك بحياتها. دراما الحزن والكآبة، دراما الظلم، دراما المآسي والأحزان، دراما أنهار من الدموع. سيدتي الجميلة 16 حلقة. تخرجت مين كيونغ للتو من المدرسة الثانوية وتنتهي من سداد ديون القمار على والدها بمطعم، ومع ذلك مع بعض الأموال المقترضة تهرب وتعد نفسها بأنها ستجد رجلا غنيا وتعيش في سعادة دائمة. بعد 3 سنوات أصبحت مضيفة طيران تنظر باستمرار إلى الأشياء المادية التي يمتلكها أي شخص وتحكم على الجميع من خلال قيمة ما يشترون. تقابل 2 أو 3 من الرجال في وقت واحد، بينما تحضر أيضا مواعيد عمياء مع زملائها في العمل. وفي أحد المواعيد العمياء تقع في حب يونغو معتقدة أنه واحد من أغنى الطبقات في كوريا، غير أن يونغو شاب كان يطمح لأن يكون عالم فلك، غير أن الواقع يحتم عليه بيع كعك الأرز
من أجل أن يعيش، كما يعمل على سداد دين والده المتوفى، لكنه يقع في حب مين يونغ لأنها تبدو تماما مثل صديقته الميتة، غير أنها عندما تكتشف مين يونغ أن يونغ هو ليس ثريا تقرر تركه وتعود إلى رجل غني سونغ تشانغ مين الذي تقدم إلى مين يونغ مرة من قبل. فهل تستيقظ مين يونغ على الحب الحقيقي وتدرك أن السعادة لا تأتي بالضرورة بالمال، أم أن هدفها بالحصول على رجل ثري سيحقق سعادتها؟ حابس الأنفاس 16 حلقة. شين موشيول يحلم بمستقبل زاهر، إنه بحاجة إلى القيام بأي مهمة ملقاة أمامه لكسب رزقه. يركض بسرعة للحلم والحب، مليء بالطاقة لدرجة أنه ينسى فقره وخلفيته العائلية المظلمة. قد يهزأ به العالم لكنه لا يهتم. أما كانغ هي فتاة مميزة تتحدى نفسها بشدة، وأكثر الكلمات غير المألوفة لها هي الفشل، لأنها لم تواجه الفشل في حياتها، فقد كان العالم إلى جانبها دائما. حصدت كل أهدافها وألقت كل ما تراه أنه غير ضروري، ومع ذلك فهي لا تستطيع إنكار الحب الذي هو سيحدد مصيرها. بحب بعضهم البعض سيغير ذلك حياتهم ليركضوا نحو المستقبل غير المستقر. قطة على السطوح 16 حلقة. يبدو الزواج هو النهاية المنتظرة والمنطقية للحب الذي يعد أغلى معنى في العالم، ولكن على أرض الواقع فإن الزواج ليس هو النهاية السعيدة المفروشة بالورود، وليس حلما لذيذا تعيشه ثم تستيقظ منه وكأن شيئا لم يكن، ولكن الحقيقة أنه تعهد والتزام بأن تحيا حياتك ضمن مجموعة من الواجبات والتضحيات. وهذا الالتزام طبعا هو ما يكرهه الشباب الذين يطمحون إلى حلاوة الحب دون عذاب الزواج والتزاماته. هذه الدراما عن ثنائي شاب وجد طريقة للحياة في حب دائم. تحكي قصة المسلسل عن جونغ يون الفاشلة في نظر أمها، والتي تحاول تزويجها عن طريق ترتيب المواعيد مع الشباب لأنها تراها غير جميلة، ولن تستطيع الزواج إلا بمساعدة أمها. تتعرف جونغ يون في الجامعة بكيومين بالصدفة، فما الذي سوف يحدث؟ دامو المحققة السرية 14 حلقة. تدور أحداث الدراما في القرن 17 في كوريا في فترة حكم تاريخية تسمى عهد مملكة تشوسون. في هذا الوقت كانت هناك مجموعة من النساء يطلق عليهم اسم دامو. دامو تعني فتيات الشرطة، وهن يعتبرن من المراتب المتدنية في المجتمع في هذا الوقت، ولكن لهن الحق في تفتيش غرف السيدات واستجواب سيدات المجتمع الراقي بطريقة لا يمكن لرجل أن يقوم بها. هذا المسلسل يحكي قصة واحدة من هؤلاء الدامو، فتاة تدعى تشايوك تنفصل عن أخيها بعد اتهام والدهما بتهمة الخيانة العظمى، ولكنها تنجح في شق طريقها وتصبح واحدة من الدامو، ويصبح عليها أن تحارب الجريمة. ولكن ليس هذا فقط، بل أن تحارب التقاليد والظلم والتحيز ضدها وضد كل من هم مثلها في هذا المجال. يتحول والدها إلى قائد الثورة ضد ظلم المجتمع وقوانينه الجائرة، بينما يتوجه الأخ وأخته وجها لوجه يفصل بينهما القانون. جنوب الشمس 16 حلقة. هي قصة حب بين كانغ سونغ جاي الذي كان في السجن على الرغم من براءته وعزله عن العالم، ويونغ يون هي التي تبدو سعيدة لكنها تعاني من العزلة. يجدون بعضهم البعض من خلال رسالة عن طريق الصدفة، ويقعون في الحب بجنون بعد اكتشاف الوحدة التي يتقاسمونها بالتساوي، إلى أن تظهر خطيبة مينجو في حياتهم ليواجه أمامهم صراعات. فهل يعود إلى خطيبته السابقة أم يتشبت بحبه الجديد؟ عطر الصيف 20 حلقة. كانت تجلس تحت شجرة تتأمل أصدقائها وصديقاتها في المدرسة وهم يركضون ويلعبون ويستمتعون بشبابهم. في تلك اللحظة تمنت أمنية واحدة فقط، تمنت لو أن هذا القلب يخفق من أجل الحب. وفي لحظات غرقت أفكارها واختلطت نبضات قلبها بقطرات المطر الغزيرة المتساقطة. مرت السنوات فإذا بها تستمتع وتسعد بحبها للركض الذي حرمت منه وهي في سن صغيرة. في أحد الأيام ذهبت لتستقبل خطيبها الموعود وصديق طفولتها في المطار، وهناك تحققت الأمنية وخفق قلبها. علامة استفهام كبيرة تلتف حولها. لماذا خفق قلبي؟ أما مينو فقد توفيت حبيبته قبل 3 سنوات في حادث مأساوي ليلتقي بهايون التي تذكره بحبه الضائع لتتشابك مشاعرهما. كين ذليلك نحو المشاهدة